كيقول جيسون سيلفا: "Being in love is like being like God outside of time." ما كتبقاش كتحتكم الزمن، كتكون خالد في الزمن. وانا جاية من واحد اللقاء زوين اللي قلت فيه انه الحب هو الحاجة اللي خالدة في هذه الحياة اللي ماشي خالده، اما داك الشعور ديال الحب وهذا هو الموضوع ديال الليله. من نهار حسيت بيه وانا باغا نهضر عليه، ولكن ما كانوش كلمات وما كانوش بزاف الحوايج، ما كانوش ادوات باش نهضر، لانه اول مرة كنعجز قدام شي شعور وكنعجز قدام شي حاجة انه نشرحها ونحللها. كتسولني نهيله صاحبتي، كتسولني كتقول لي: كيفاش كتعرفي هذاك هو الشخص؟ كنقول لها: كتحسي بها. ملي كتسولي فراه ما كتحسش بها، عرفتي؟ tellement كتكون كتحس بها لدرجة ما كتحتاجش تطرح السؤال واش انا كنبغيه ولا علاش كنبغيه. كيكون كلشي زوين، كيكون كلشي مزيان. تقولي انت عايشه في وهم ولا عايشه في حياة وردية ولا عايشه في بداية ديال العلاقة وكنتي محرومة ولا شي لعيبة ولا طحتي على زنافرك. وشي كيطرا بزاف د بنادم انه كيكون كيحس بالوحدة ولا كيحس بالالم، وتيجي شي شخص وكيظن انه داك الشخص هو اللي المنقذ اللي غادي ينقذو من الالم ديالو، وكيمشي بديك العلاقة وكتزيدو الم على الم. هادشي اللي طرا مع العديد منا في محاولات فاشلة انه نفهموا الحب ولا انه نقلبوا عليه ولا نلقاوه او نعيشوه. نقدر نقول انه بديت كنامن ب law of attraction ولا قانون الجذب ولا هذا، ما كيهمنيش التسميات، كل واحد شنو كيسميه، اقدار ولا سميها كيف بغيتي، ولكن le fait انه كتكون هنا على حسب واحد الحاجه، you existed for a reason. وديما كنت ولهانه بداك الحب الجميل، داك الحب اللي هادئ ودافئ وفي نفس الوقت هائج، وجميع الكلمات يكون في جميع الاوصاف، داك الحب الكامل بالنسبة لي انا اللي ما كتحتاج شي شخص اخر باش تشارك مع شي حاجه، كتكون كتشارك مع داك الانسان كلشي، the partnership، the honesty، the loyalty. زعما هادو مصطلحات اللي كبار، ولكن مع داك الشخص كيكونوا par défaut، كتحس بهم، ما كتفكرش فيهم، ما كتحسش بالتردد تجاه داك الانسان. طالما قلت انه الحب بالنسبة لي هما اسمى المشاعر اللي كاينين، ووصلت لواحد المرحلة ولا واحد النقطة في حياتي اللي قلت ما كاينش هادشي اللي كنحلم به، وانه I'm gonna continue by myself، نكمل حياتي بوحدي، انسانه عاشت ودارت الخير وماتت. I want no one، I don't wanna married، I don't wanna be married، I don't wanna have kids. حرفيا داك فاش كتعرف انه داكشي اللي كطمح ليه tellement كبير كما كاينش، وتيجي واحد النهار وتيحضر وكتشوفو بعينيك. كنتمنى هاد الحاجة زعما في حياة اي واحد انه يعيش هاد الشعور هذا. وزوين انه نخليو ديك الذات ديالنا، داك ال inner child ديالنا، زعما نحميوه في هذا العالم هذا اللي تنخرجوا ليه وتنلقاو مع بزاف ديال الوجوه، بزاف ديال ال masks، بزاف ديال الهويات، بزاف ديال الناس، كل واحد شنو باغي، كل واحد واش كيقلب. حتى حنا كنكونوا كنقلبوا، كلشي كيقلب على شي، كل واحد عنده واحد le vide في حياته، واحد الالم اللي هازو كيقلب على المنقذ. بالحق الحب فاش كيجي ديك ال inner child ديالك كيخرج كيبان، كتحس protected، كتضحك وتتفرح وكلشي كيولي زوين، كلشي كيولي مقاد. نقدر نقول لك انه la vie كتولي en rose و ما كيكونش المشاكل. نقول المشاكل، كاين انواع من المشاكل. المشكل اللي كنهضر عليه ما كيكونش هو المشكل ديال المبادئ، المشكل ديال انه are we the same، are we the same من ناحية المبادئ، من ناحية الفكر، من ناحية التعامل، من ناحية الأخلاق، من ناحية هاد النواحي هاد، واش حنا aligned في هاد المستوى، ماشي. شنو عندك ولا شنو عندي ولا شنو كدير ولا ال function ولا هادو سطحيات، هادو masks كنلبسوهم حنا في المجتمع وكنخرجوا بهم. لكن السؤال خصك تطرح خص يكون اعمق من ذلك باش تقدر تلقى الانسان بصح اللي غتلقى معاه الروح ديالك. رحلة البحث عن رفيق العمر ربما ماشي كل الناس نجحوا فيها، لانه ماشي كل الناس فكروا فيها، وماشي كل الناس حسوا بها، ماشي كل الناس تعمقوا في هذا الموضوع بديك الحدة ديالو. بديت كنامن انه الحاجة اللي فكرتي فيها بداك العمق وعطيتها داك الوقت وخليتها تشبع لداخل ديالك، فانه واحد النهار غادي تشوفها قدامك. I start to believe ملي بغيت. الحب كيخليك ت believe ي، كيخليك تامن بالحوايج اللي ما كنتيش مامن بهم قبل، ولا اللي كنتي مامن بهم فقدتي الايمان ديالك بهم واحد اللقطة. ربما هذه المرة الوحيدة اللي غنكون كندوي على الحب وانا فاهمه وانا حاسه بيه وانا عارفاه وعشو شي حاجة beyond beautiful، اما شي حاجة هائلة رائعة سامية، شي حاجة كترتقي بك، كتهزك من داك الحال الانساني المادي اللي انت فيها وكترفعك لواحد الحال النفسية اللي كبيرة بزاف. وما اجمل الحب فاش كتكون كتحط راسك على الشخص الصحيح اللي تيقولك على قدر الاتكاء ياتي السقوط. كيفاش كتكون حط راسك ومتكي ومرتاح وشوف السقوط ما كاينش. راه هذا هو الحب الاسمى، زعما ما كيكونش عندك ذره شك، ما عرفتش واش يكون شي حد هنا كيسمع يكون عاش، ولكن to me it's a Romeo and Juliet story اللي كتب لي انا نعيشها في حياتي، وبغيت ن partager ها ماشي باش نقول انه انا عشتها، ولكن باش نقول انه كاينه واحد الحاجة tellement كبيرة وزوينه انك خصك تعرف انها كاينه باش ما تقبلش باي حاجة، ما تكونش عشتي حياة عاشوها الناس قبلك وماتوا بنفس التفاصيل ديالها، تكون عندك حياتك الخاصة، طريقتك الخاصة. هادشي كنسلم عليكم، كنبوس نزار و مع السلامة. هاد كنبوس نزار خرجت. I love you baby, good night everybody, good night. ضروري ندير شوية العباطه في الاخر، زعما هادشي اللي كيطيح ليا ال chaîne YouTube ديالي انه ما كنوقفش بجوج دقائق، كنكون باغا ندير دقيقة كندير 7 14 20 what وباقا زايدة فيه. يلا bye، شكرا على حسن الاستماع، نراكم قريبا. تليفوني طفى كاع، bye.